النهار اللي دار فوتو بالورد تخلطت مواقع التواصل الاجتماعي كاع تهدر. شنو احساسك هذاك النهار انت شفت الصور تاعك les pages؟ انا كنت متردد صراحه، كنت متردد انه نحط الخبر هذا. زيروك وقيله. لا ماشي هيك، كنت متردد باش نحط الخبر هذا، يعني باش ما نخلطش la vie d'artiste و la vie personnelle. Mais حسيت باللي من حق الناس انهم يعرفوا est-ce que انا خاطب ولا non، en même temps باش ما نبانش عندي حاجة مخبيها. BMD، حبيت نعرف انا عدا الغناء.